سلام اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ما كنحركش ايدي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ شكون اللي محلو البرد ما محلوش؟ ايوا الحمد لله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحه والعافيه. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه رائعه جدا وخطيره فعاله، هي انتيبيوتيك. صراحه من المواد كاين غير في الدار وبصراحه فعاله جدا. المهم ابياس ضربوا البرد وما حلو ليا البرد. دايرين النوبه، انا اللي ما كيفوتنيش، كيبقاو يبوسوا فيا ويعنقوا فيا، قال لي مرض انا معاه وتنفخات لي هاد الودينه واخا شويه درت تفوتو. المهم قلت غدا نصايب هاد الوصفه وعلاش لا نشاركها معكم باش نتوما تستافدوا منها كيما انا استفدت منها. هاد الوصفه كنت معتمداها بزاف في كورونا. ايام ديال الكورونا كان كيجي داك الفيروس واعر بزاف. صراحه كان ديما كنديرها ملي كنمرض انا، بخصوص الدراري ما كيبغيوش يشربوا هي بزاف، ولكن انا دائما كندير كنشرب. عارفه نيترا غزاله صراحه. ايوا دابا البنات غادي نضغط عليكم مقدمه، غندوزو المقادير وطريقه التحضير. يلا تابعوني. ايوا كما قلت لكم البنات، هاد الوصفه راها واعره وخطيره. كنا معتمدينها في ايامات كورونا. غنحتاجوا واحد تقريبا شي 8 ولا 10 القرنفلات اللي هو المسمار، وغنحتاجوا واحد المعلقه صغيره ديال الزعتر، وغنحتاجوا نص حامضه. غنديروا غير نص حامضه والنص الاخر غادي نحتفظوا به. المهم الحامضه راه غسلتها مزيان، كيبان لكم بحال هكا. حنا عندنا الغرض غير بالماء ديالها ماشي بالقشره. وهنايا ما نسيت ما كنت لكم العسل، هذا العسل الحر واخا دايره في هذه القرعه، المهم راه عسل الحر. غناخذ هاد الحامضه. المهم انا نعصر الحامضه ونرجع معاك. المهم غناخذ هاد العصير ديال هاد نص حامضه. نتوما غتديروا غير القياس، هي راه اللي بغيتو ديروا حامضه ونص حامضه، داكشي اللي بغيتو نتوما على حساب عدد الاشخاص. المهم هاد الماء ديال الحامض غنزيد عليه، غنعمرو حتى لهنا، يعني غيولي كاس ديال الحامض والماء مخلط، وغنديروه في واحد الكاسرون. المهم هذا هو العصير ديال الحامض. غنعمرو الكاس بالماء. غنجيب واحد الكاسرونه غنديرو فيها هاد العصير ديال الحامض، وغنديرو فيها هاد القرنفل والزعتر، وغنديرهم فوق البوطه يتجربوا، يعني يطبخوا واحد شويه، واحد 5 دقائق ولا حتى 10 دقائق كاع، ومن بعد غنطفيو عليهم. المهم نخليو هادشي يتجالب مزيان واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، حتى ماكسيموم 10 دقائق يتجالب مزيان، ومن بعد غادي نحيدوه من فوق البوطه ونكملوا المراحل. هنايا كما كتشوفوا البنات راه تجارب الخليط ديالي. دابا غنطفي عليه ونخليه حتى يدفى واحد شويه، غير يدفى، راه كيف كتسمعوا راه كيكحب. غنطفي عليه خليته يدفى واحد شويه، ونزيد عليه العسل ونديرو في واحد القرير. ودابا غادي نصفيو الخليط. كما كتشوفوا نصفي في هذا الكيس. راه الخليط ديالي ولا دافي، غير باش ملي يبقى شويه دافي، باش ملي تبغيو تصفيو تبغيو تذوبوا فيه العسل يذوب ليك. وهاد البقايا ديال الزعتر والقرنفل راه يمكن تعاودوا تطبخوا عاوتاني. انا غندير هاد المعلقه، سمحوا لي كتلف ليا الهضره مع شحال هادي مبقيتش كنصور. المهم معلقه صغيره ديال العسل وغادي نخلطو. خليوه يذوب مزيان، واحتفظوا به احتفظوا به في شي قرعه. في شي قرعه ديال السيرو الا كانت عندكم، شي قرعه ديال السيرو كحله، غسلوها مزيان واحتفظوا بهم. من الاحسن ما يديرش ما يبانش في الثلاجه. كتشوف هذا انتيبيوتيك. ايوا هذه هي الوصفه ديالي اليوم.
المهم هذه هي الوصفه ديالي بغيت نشاركها معكم. انا اصلا انا ضاربني البرد وولدي تا هو ضاربو البرد، وقلت غادا غنصايبها وما نشاركها معاكم نتوما تنفعوا بها. الله يجازي كل واحد مريض يا ربي. وما تنساوش ليا لايك واللي ما مشتركش في القناه يشترك، وكنشكركم بزاف.